شيء غريب. الشر دون أن يدري يفعل الخير، بل ويقدم له خدمات جليلة، فلقد ساعد الغضبان على الزواج فضل الله من وردانة. هي حكمة من حكم الحياة ودروسها المستفادة، كما أن الشر يحمل بداخله عوامل تدمير. شهرزاد، ماذا تقصدين بهذا القول؟ ستعرف يا مولاي عندما أحكي لك. وماذا تنتظرين؟ أنا في شوق ولهفة لسماع باقي الحكاية. احكي يا شهرزاد. الدنيا فيها العجب العجاب، كل الخير ده من مهر عفريت النهار ده ولا في الأحلام. هشتري دار جديدة واتجوز بنت كبير التجار واخلف بنات كتير وادعي ربنا انهم يطلعوا عفاريت النهار. افتكرناك هربت يا لعين، لكن هتهرب من ايدينا على فين؟ ايدينا طولك لو كنت في بلاد الصين. اتهدي في كلامك يا رئيس الحرس، انت عارف تكلمين؟ انا نسيب الغضبان رئيسك الكبير. هدوه جرجروه خلوه عبرة لكل افاق اسيم. الله ايه اللي حصل؟ ما كنت كويسين. هتستهبل يا لئيم. امر مولاي الغضبان. الرحمة يا مولاي. مفيش رحمة لمزور محتل ياخد غضبان. بتسخر مني يا قمامة؟ أنا؟ حاشا لله، بس اديني فرصة أعرف تهمتي قبل ما أفارق دنيتي. بنتك فين يا صباح؟ انطق بسرعة قبل ما تندم على يوم جيت فيه على وش الدنيا. بنتي عندك يا مولاي، حمالة الموكب لأسرك العامل. هي إيه؟ هربت؟ هي دي يا مفهوم؟ بنتك التانية اللي عليها عين انت تقول؟ بنت التانية دي بنتي الوحيدة. كذاب. اقسم لك. كذاب. اقسم لك يا مولاي ما خلفتش غيرها، ولو سألت الناس هتأيدني. عايزني اقدم عيوني؟ دي وجه لا ينسى، دي بدر من نار. الحكاية فيها ملعوب، بس بفكرك يا مولاي ان انا شاهدت الناس وانت اديت الامان ووعد الحر دين عليه. ملعوب؟ ملعوب؟ مين يسخر من غضبان؟ مين يتحدى غضبان ويفلت من عقابه؟ سيبكم الغضبان يا صاعليك. حاشا لله، احنا مظلومين. كسبين وعذابكم أليم، انضموا يا ملاعين لطابور المذنبين. يوم يتطرق علي في عوام ويسخر مني أشباه الإنسان، لكن يا ولية محتلة قبل ما تفارق حياة لازم تذوق على إيدي أصناف العذاب الفان. سيد الغضبان، اوعى تقول مفيش أخبار أو ما انتش عارف مين هي. العسس والبصاصين في كل مكان، ودسيت في كل قصر وفي كل بيت عين من عيوني، وفي انتظار الأخبار. ما تقلقش يا مولاي. أنا صبري نفاذ، صبري نفاذ، وإن أسرقت شمس بكرة دون أن تأتي لي بأخبار رقبتك سوف تصير. واحد من البصاصين بيقول عنده خبر خطير. يدخل بدون تأخير. خدامك يا سيدي. اتركونا. انت خدامي؟ خدامك يا سيدي، وعين من عيونكم في قصر موفق، وعرفت ان اللي دبرت ونفذت وردانة بنته. ايه ده مستخبي بقى؟ فردانة دخلت عليا الحيلة، ولو اني اطر الجمال لكن اسامحها محال. اقبضوا على المجرمين، فطوة وردانة، اوعوا تدوم اي فرصة للعرب، مش عايزهم يفلتوا من ايدي. سيد
خير يا مرجانة؟ ايه الغضبان ورجالته؟ مالين القصر عايزين يقبضوا عليك وناوي على الشر. يبقى اتفصل الحلم. كان قلبي حاسس بقول بالغدر يا وردانة. الحمد لله ان والدي خرج مع القافلة وهبعت رسول يحذره من الهروب. المهم دلوقتي لازم تخطفوا قبل ما تقعوا في ايديه. في طريق مأمول للهروب؟ رجالته محاوطين القصر وفي كل مكان، مفيش غير اننا نستخبى في قبو القصر لحد ما نشوف تصريف. وفين القبو ده؟ طريقه من الباب السري. والدي كان عنده بعد نظر وعمل حسابه من شر الغد. بسرعة أوان قبل ما يفوت الأوان. خدعتنا بصاص، اوعى تكون خدتنا يا عفرتاب. فأنا من رعاياك المخلصين وخدامك الأمين، وأنا متأكد إن هما ما غدروش المكان، وأما بلغتكم كانوا حاسين بالأمان. فتشنا كل مكان، مالهمش أي أثر. أنت كلهم يغدروا مكان، اختفوا في هواء واللي فص ملح وثاب. يمكن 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 يا سيد الغضبان يمكن استخبوا في قبو القصر. فين قبو ده؟ انا سمعت من خادم عجوز في القصر ان في هنا باب سري يوصل للقبو. باب سري؟ المعاون والفوس وهدموا الحيطان. لازم اوصل للباب السري. اتحركوا يا قسطلان. هو القبو هنا قليل جدا، ما اعتقدش اننا هنقدر نستمر على الحال ده كتير. طب وهنعمل ايه؟ انا خايفه نفلت من الغضبان نموت هنا مخنوقين. العبد في التفكير والرب في التدبير، وان شاء الله تهربوا من غير تاخير. هنهرب ازاي بس يا مرجانة واحنا هنا محبوسين ومحاصرين؟ هو حل اخير، هو امل وحيد. طب قولي الحقينا بيه. ولو انها عصبيه شويه وبتتضايق لما بطلبها، لكن حياتكم غاليه عليا. ما تقولي بس هي مين دي يا مرجانة؟ جدتي ام الشعور. ام الشعور هي اللي سكنه مدينه النور اللي حواليها الجبل المسحور. فضلنا بسرعة يا مرجانة، الحقينا بجدتكم الشعور. يلا شدوا حربة قسطلان، عايز تعرف يغللي من 40 ملاعين. نور نور يا جدتي أم الشعور، يا ساكنة القصور في الجبل المسحور، بقوة عهدنا المبرور، احضري على بساط النور. نور نور يا جدتي أم الشعور. وتقلقي منامي وتصحيني من عز نومي. للضروره احكام هي جدتي ام الشعور. هربتي مني واخترتي تهجريني، وجايه دلوقتي تناديني. احنا في ورطه، فضلنا ووردانا محبين متجوزين، والشر عاوز يحرمهم من حياتهم وسعادتهم. محبين
مساكين. عايزاكي تهربيهم ويفلتوا من ايد الغضبان الملعون. الطوب، الطوب الشفاف يخفيهم عن العيون، لكن ده بينتهي مفعوله بسرعه. المسحور اللي يشرب منه يعيش في المية زي ما يكون بيتنفس في أي مكان في البرية. بصراحة احنا يا ست مشعور مش عارفين نشكرك ازاي. كنت سيبوني أرجع لنومي، انتوا تعبتوني وقلقتوني وضايقتوني، جاتكوا البلاوي. البني ادمين دول مجرمين. يا بيبي